الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. سبحان الله. خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان. ألا تطغوا في الميزان. الله تطغوا في الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. الله تطغوا في الميزان. الله تطغوا في الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو
الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق